السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن هنا اليوم مع قناة هنا أريزونا ننقلكم إلى داخل مطعم السندباد. اليوم طبعا عندهم أكلة يعني مو جديدة هي، وإنما تقريبا يعني مهيئينها بشكل جيد ويسمونها أكلة اليوم. نلتقي بالشاب الطيب علي. شلونك علي؟ اهلا وسهلا. شلون صحتك؟ أهلاً وسهلاً. علي، اشرح لنا شوية على هذه الاكلة شوية بالتفاصيل. حصريا ولاول مرة باريزونا. راح نجيب لكم لفات القوزي البصلاوي. طريقتنا ويا الصمون الحجري. راح اشرح لكم بالتفصيل شلون راح نسوي لكم اللفة. اول شيء عندي الصمون العراقي. هذا مخبزنا. يعني تجيك الصمونه راسا مباشرة جاهز. هنا. حارة يعني. حار. قوزي، عندنا قوزي لحم الغنم. شلون؟ خلينا نشوف القوزي. هاي لحم الغنم. كامل تجي هنا. وهذه شوفها متفصخه معها. هاي كلها. جيد. بنزل لك اياها هنا. هاي تنفرش كامل. بعد اللي يريدها بالخبز العراقي هم نسوي لها اياها بالخبز العراقي، بس احنا على ضوء انه الاكلة هي مصلاويه وتتقدم بالصمون العراقي هيك بالضبط. هي هاي اللحمايات هنا. زين، هذا القوزي. هذا القوزي. شو يجي وياها بعد؟ هاي شوي نمطرها بسوق. هنا شو تريد اخلي لك بيها؟ خلي لك بيها، بس احنا ك standard اللفة راح يكون هنا شوية بصل يجي فوقاها، شوية طرشي، هذا طرشي شغل ايدينا. طماطه، شوية عصرك عليها عصره ليمون، وهاي هنا تجي اللفة كاملة بالصمون الحجري. يجي وياها طرشي بصل. تطلع هيجي الزبون. هاي هي نفسها الموجودة لفه القوزي، اهلنا بالموصل يعرفوها كل الزين. الاسعار شلونها؟ الاسعار راح تكون مناسبة جدا. إن احنا شاء الله. نخليها مفاجاة لكم. راح تتفاجئون بالسعر. إن شاء الله. تجون وحتشوفوا إن شاء الله. وحتحبون الفكرة. زين، سميتوا هذه اللفة؟ هي لفه قوزي معروفة، لا. اهل الموصل يعرفوها كل الزين، بس يقولون لفه القوزي يقول له للمصلاوي شوف شو يقول لك. زين، اذا اجى واحد مو من الموصل شلون والله ما يعرفها؟ يجربها، احنا حنشرح له عليها. حنقول له ايش عندنا؟ وشلون مما تتكون؟ اكله طيبة وخفيفة. والله ما شاء الله، ولحم هذا يعني ولحمنا مثل ما يقولون لحم الدير. والله حكانا عليه فريدون، هو اخ عزيز ويجيب اللحم الحلال بصراحة من مصدر رئيسي وموثوق. مصدر رئيسي يجيب من كاليفورنيا. هذا صح. كاليفورنيا. عندنا شخص هو يجيب لنا من المزرعة. ويجيبه سيد احمد، سيد أحمد. سيد احمد موثوق يعني بصراحة، رجل ما يجيب الا من اللحم اللي الطلبة جماهير هنا بصراحة. واحنا حاضرين وخدمه جاليتنا، وانتظروا مفاجآت جديدة، راح نحاول نوفر لكم كل الاكلات اللي تخطر على بالكم. الحمد لله، بس هاي خلينا نعتبرها اكله اليوم. هاي نقدر نقول من اليوم راح تكون متواجدة بمطعم السندباد. وبسعر مناسب مثل ما قلت لك، حيخليه مفاجاة، راح تجون وتشوفون السعر شنو. يوميا او مقرر يوم معين لهذه لا، الاكلة؟ موجودة يوميا. من الصبح لليل، شو وقت ما يردوها من التفتيحه لحد الاغلاق. ممنون علي. شو وقت ما يحبون احنا حاضرين. نشكرك ونشكر الادارة على هذه الاكلات الطيبة، وان شاء الله جمهوركم قاعد يسمع الحكي هذا، وانتم عندكم جمهور كبير بصراحة صار في ولاية اريزونا. اهلا وسهلا بكم. وعلى هذه النظافة وهذا الترتيب تستحقون كل الشكر والتقدير بصراحة. اهلا وسهلا بكم. شكرا علي، ممنونين أهلاً منك. وسهلاً. شرفتوني.